السلام عليكم. النهاردة هنعمل مع بعض الكبدة الاسكندراني. طبعا كلنا أول ما بنعدي جنب المحل بس بتاع الكبدة ونشم الريحة بنجوع على طول. هقولك على كل أسرارها اللي تخليها تطلع معاكي أحلى من المحلات بكتير. يلا بينا نسمي الله ونبدأ وصفتنا. أول حاجة أنا بشتري الكبدة من الجزار قطعة واحدة، وبحطها في الفريزر وبقطعها شرايح رفيعة بتتقطع بكل سهولة وهي متلجة. بعد كده التتبيلة بتاعتنا عبارة عن توم وفلفل اخضر وكمون وكزبرة، والكيس اللي هو ده مكتوب عليه 11 بهار في اي سوبر ماركت، بيدي طعم حلو جدا للكبدة. هاخد جزء بس من التتبيلة هقسمها ل3 اجزاء. اول جزء هتبل بيه الكبدة، وهجيب طاسة على النار سخنة وهنزل بجزء من اللية او اي دهون موجودة عندك. انا استخدمت الدهون اللي بتبقى حوالين الكلاوي والقلوب. طبعا اللية بتدي كمان طعم حلو جدا للكبدة. الزيت اللي انا هنزل بيه دلوقتي ده زيت انا معتقاه. يعني ايه زيت متعتق؟ يعني زيت كل ما بحمر الكبدة باخد جزء من الزيت وبشيله في الفريزر وبستخدمه لما باجي احمر كبدة تاني. هو ده اللي بيدي الريحة زي اللي بنشمها في المحلات بالظبط. بعد كده هنزل بجزء تاني من التتبيلة اللي احنا عاملينها، وبعد كده هنزل بالكبدة على نار عالية جدا، والزيت يكون سخن جدا عشان الكبدة ما تنزلش وزيت بارد هتبدأ تنزل المية بتاعتها. ولو عاملة كمية كبيرة من الكبدة هتنزلي بجزء جزء وتقلبي، ما تنزليش بيها كلها مرة واحدة. بعد كده هنزل بكمية من الفلفل الأخضر الحراق أو البارد، وده الجزء الثالث من الثوم اللي تبلنا بيه الكبدة هننزل بيه كده بعد ما الكبدة دخلت في السوا. واهم حاجة بقى المعلقة دي بتفرق كتير جدا في الريحة وبطعم الكبدة. هي معلقة كبيرة من الخل، اول ما تحطيها هتشم ريحة غير عادية. بعد الكبدة ما تستوي هنبدأ نملحها، ما نحطش الملح في الاول عشان الكبدة ما تنشفش معانا وما تاخدش وقت كتير على النار، بتستوي بسرعة. لاننا لو اخرناها على النار برضو الكبدة هتبقى ناشفة معاكي. وهنبدأ كده بقى نقدمها جنب بطاطس محمرة وطحينة وبألف هنا.